انت تقدر تشوف الجن والشياطين؟ لا طبعا. طب ليه؟ هل دي طبيعة في جسم الجني او الشيطان نفسه، ولا طبيعة في عينك انت؟ الموضوع ده فكرت فيه اكتر من مرة زمان في قراءاتي. استنى، انزل دلوقتي اعمل لي سبسكرايب وفعل زرار الجرس قبل ما ننسى، وحضر حاجة تشربها وهدي الاضواء وتعالى عشان احكي لك. من كتاب محصولة ابن اسحاق للكاتب حسن الجندي. لو اول مرة تشوفني فما تنساش تدخل تتفرج على الحلقة اللي قبل دي عشان تقدر تفهم الحلقة دي، تعمل لي سبسكرايب وتفعل زر الجرس. ومش عايزين ننسى الحلم يا فنانين، مليون فنان جوه الملخص. انا اشرف طه ودي الملخص. احمد قال لعماد اذا المخطوطه دي حقيقيه. عماد قال له لكن ممكن تكون مزوره، مش هقدر احكم عليها غير لما اشوف المخطوطه الحقيقيه. يوسف قال له استنى، هل تعتقد من قرايتك ليها انها مزيفه؟ عماد قال له لا، انا اعتقد انها حقيقيه 100%. خد عماد الورق من يوسف مره تانية وقال في حاجه محيراني في الكلام ده، فهي بتحتوي على بعض اسماء ملوك الجان بالنطق السرياني، وهي لغه قديمه تعرف باللغه الساميه نسبه لسام بن نوح، وتعتبر اللغه دي من اهم اللغات اللي لازم يتعلمها اي باحث. ففي مخطوطات كتيره جدا وصلت لنا مكتوبه باللغه السريانيه. فعندك مثلا النبي دانيال اللي كتب باللغه دي كتير من نبوءاته، واللي اتعلمها اثناء وجوده كاسير في بابل، وكانت هي دي اللغه الدارجه في اورشليم في زمن عيسى عليه السلام، وفضلت موجوده بعده لاكثر من 7 قرون، ويبلغ عدد حروفها 22 حرف، كلها ساكنه ما فيهاش حروف عله زي لغتنا العربيه. الاسامي دي هي نطق الاسماء بعد ملوك الجان، بعضها سرياني والتاني نطق عربي، ومعرفش سبب الاختلاف. في كلمات اعتقد اني مش فاهمها، لكن افهم ان الاجتماع حروفها حاجه بتثير الرغبه في نفسي، فهو مش اجتماع عشوائي للحروف. الكلمات العربيه بتشير لاكتر من حاجه مش قادر احددها، فممكن تسيبني مع الورق ده لاستعين ببعض المراجع، ممكن اوصل لحاجه مهمه. بعدها يوسف سأله وقال له استاذ عماد، انت قلت لي انك قريت كتير عن السحر، فهل هو موجود في رايك؟ بص عماد ليوسف بعدين قال له السحر موجود فعلا، ومش حاجه انا اقول لك انه خرافه. وبالرغم من تعدد البلاد اللي تمارس فيها السحر، الا ان في مبادئ واحده تجمعها كلها: تشكل الصفقات مفهوم الشخص اللي بيعيش جوه بيئته. فلو جيت باعرابي خليته يوصف لك كائن اسطوري من مخيلته، هيوصف لك وحش كبير ملامحه مش متحدده يقدر ياكل لحم البشر. ولو جبت راجل اوروبي هيوصف لك وحش ضخم كبير بانياب بياكل برضه لحم البشر التايهين. فاذا في حاجات مشتركه في الثقافات وموحده مع اختلاف وصفها بين حضاره والتانيه. فتشوف حضاره تقول على الساحر بانه بيعمل عقد مع الشيطان، والثقافات العربيه بتقول ان الساحر بيقوم بعمل عهد مع الجن، وثقافه تانيه بتقولك ان الوسيط بيستعين بالارواح لخدمته. مش ملاحظ تشابه الفكر في كل ما سبق؟ فاذا في حاجه مشتركه مع كل الثقافات، ولكن تختلف من بيئه للتانيه. سأله يوسف وقال له طب السحر كان عامل ازاي زمان؟ عماد قال له معرفش. لما كان حد بيذكر كلمه السحر فبيجي في عقلك ست عجوزه طايره في الهواء على مكنسه ولابسه طاقيه مضحكه. زمان كانت محاكم التفتيش بتستعين بكتاب مطرقه الساحرات عشان يحاكموا اي ساحر ويقضوا عليه. كتاب مطرقه الساحرات او ملبوس اتكتب باللاتيني، واتكتب على ايد 2 من رهبان الدومينيكان، فتم نشره في القرون الوسطى من قبل الكنيسه الكاثوليكيه. وهو بيتكون من 3 اجزاء رئيسيه. الجزء الاول وهو بيعالج ويوضح التعامل مع حدوث السحر من خلال الثلاثيه المعروفه: الساحر والشيطان ومشيئه الرب. الجزء الثاني وهو بيوضح بالتفصيل ازاي بيقوم الساحر بكتابه السحر وعمله وشروطه وكيفيه ابطاله ومواجهته. الجزء الثالث وهو من رايي اشنع جزء، حيث بيتم فيه الحث من قبل الكنيسه للمسيحي المؤمن بكيفيه تقديم كل من يشتبه به ممارسه السحر الى محاكم التفتيش بدون اي دليل مادي. وده الجزء الاخير اللي كان سبب رهيب من اسباب حرق الاف للضحايا الابرياء لمجرد الاشتباه فقط من غير وجود دليل. اما عن محاكم التفتيش ففي العصور الوسطى تم انشائها في اوائل القرن ال13 رسميا عن طريق البابا جرينوار، ومهمتها محاربه الهرطقه، فيما معناها اللي يخرج عن التقاليد المسيحيه باي شكل من الاشكال. وعدمت المحاكم دي الكثير من الفلاسفه والكتاب والعلماء بتهمه الهرطقه، وكان ليهم اساليب ما اعتقدش انك هتتبسط لما تسمعها. فيكفي ان اقول لك ان هم بعد ما بيتهموا اي شخص بالهرطقه لازم يعترف بذنبه من غير مناقشه ويتوب، ولو عارض فبيربطوه في عمود ويولعوا فيه، وحتى لما يعلن توبته فبيشكوا فيه ويبداوا في تعذيبه بطرق وحشيه، وفي الغالب بيتحرق في النهايه. اما بالنسبه للساحرات فانهم تسببوا في قتل مئات الالاف من الستات البريئه لمجرد بلاغات غير مقرنه بدلائل على انهم بيمارسوا السحر.
فزي ما قلنا الكنيسة الكاثوليكية كانت تحث المواطن المسيحي على الإبلاغ عن أي شخص يشتبه في ممارسته للسحر أو لأي حاجة مشابهة ليه، وبدأت المذابح على إيد محاكم التفتيش بسبب البلاغات دي. بص أحمد لخاله بانبهار وهو بيقول له باين إنك عندك معلومات كتير، ولكن لسه عايز أعرف إيه التجارب اللي كنت بتعملها في شقتنا وليه مش عايز تقولها لحد دلوقتي. عماد رايح ظهره شوية لورا، بعدها قال له بابتسامة صفرة تقريبا هضطر إن أقول لك جزء من الحقيقة. قام عماد من على الكرسي وبدأ يمشي في الأوضة وهو بيقول وهو بيفكر أنت تقدر تشوف الجن والشياطين؟ لا طبعا. طب ليه؟ هل دي طبيعة في جسم الجن أو الشيطان نفسه ولا طبيعة في عينك أنت؟ الموضوع ده فكرت فيه أكتر من مرة زمان في قراءاتي. زي ما بتشوف في السحر الأوروبي إن الجن أو الشيطان بيتمثل في صورة شخص عشان تشوفه ويكلمك، وإنك مش هتشوفه على صورته الطبيعية. ونفس الموضوع في التراث العربي إن الجن ما تقدرش تشوفه أبدا إلا إذا ظهر لك في صورة حيوان أو صورة شخص. في الوقت ده تقدر تتعامل معاه وتقتله لأنه بيكتسب الصفات البشرية بمجرد ظهوره في شكل بشر. ولكن فضلت أفكر إن الجن بيعمل حاجة عشان أقدر أشوفه، ولكن ليه أنا ما أعملش حاجة عشان أشوفه على طبيعته هو؟ إيه هو العضو المسؤول عن الرؤية في الجسد؟ العين أكيد. إذن فالعين هي مجرد آلة لنقل الصور جوه مركز الإبصار في المخ من خلال العصب البصري. إذن العين هي نقلة للإشارات بس، وبتتم ترجمة الإشارات دي في المخ على هيئة صور بصرية. فضلت أفكر إيه اللي هيحصل لو كانت العين بتلقط الإشارات العادية وتظهرها في هيئة صور في المخ عند ترجمتها في مركز الإبصار في المخ. فتقريبا كان المخ ما بيترجمش بعض الإشارات اللي ما يقدرش على ترجمتها. فعندك سرعة طلقة الرصاصة، المخ بيترجمها على إنها لعب بينور لجزء من الثانية ويختفي، بالرغم من إن الرصاصة بتعدي من قدام مركز العين. بعدها بتقوم بنقل المشهد لإشارات فيترجمها المخ على هيئة وميض، وفي بعض الحالات لا يمكن ترجمة الإشارات نهائياً ويبقاش ليها مردود فعلي في المخ فبيتم إهمالها. كان تفكيري بيخليني دايماً أسأل نفسي هل الحيوانات بتشوف الموجودات زي البشر ولا بيختلف منظور الحيوان عن منظور الطائر عن منظور الحشرة عن منظور البشر؟ بالفعل في اختلاف، ولكن هل ده بيرجع لاختلاف الشيء وعدم ثباته أما إلى اختلاف قدرتنا احنا؟ ليه اللي بيتصابوا بطول نظر أو قصر نظر أو عدم التمييز من الألوان بيشوفوا الحاجة بطريقة غير اللي بيشوفها الشخص العادي؟ إذن ففي حقيقة واحدة للحاجات دي، ولكن كل واحد فينا بيشوفها بمنظور مختلف. فعلشان كده احنا عندنا عدم القدرة على رؤية الجن والعفاريت، ولكن هم يقدروا يشوفونا. ودي كانت حكمة ربنا سبحانه وتعالى في كتابه العزيز في قوله إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. إذن اتشالت القدرة دي في الإنس، ولكن الجن يقدر يشوفنا. فإيه اللي هيحصل لو قدرت إن أشوف الجن؟ طيب لو عايز تعرف إيه اللي حصل بعد كده متنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زرار الجرس عشان أول ما أرفع الحلقة الجاية توصلك على طول. وبطلب منك لو الفيديو عجبك تعمل لي لايك وشير للفيديو، واكتب لي في التعليقات حابب نتكلم عن رواية إيه في الحلقات اللي جاية. مش عايزين ننسى الحلم يا فنانين، مليون فنان جوه الملخص. أنا أشرف طه ودي الملخص. قط.